كده بقى، ياخدوا حاجه سريعه. الناس كلها كده يسمعوني صفاره جامده قوي كده، صفاره جامده. ايه ده؟ الله، ايه الجمال ده؟ طب اقول لكم ايه؟ اللي يحب النبي يعمل ازاي؟ ايه؟ ده استنى، كل ايد واحده كده فوق، كل ايد واحده فوق. كل ايد واحده، ايد واحده. لا مش سامع حاجه. طب اقول لكم على حاجه، اللي يحب الست فاطمه النبويه يقول ايه؟ خش يابا. صح.